السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. في الحلقة رقم 76 على دموع المملكة. كما وصلنا المرة اللي فاتت بدينا في تبع في سيدون، طلعنا للسماء، نزل في السماء، عملنا ال partie هذيك كلها، ال partie هذيك كلها عملناها، طلعنا من غادي normalement، طلعنا من غادي صحيح، وعملنا ال partie هذيك كلها normalement. قعدتنا ال partie هذه ما نعرفش شنو فيها، اما خلينا نعمل المحراب على الاقل، مش عندنا نقطة متاع رجوع، حتى كان ضعنا ولا حاجة نجم نرجعو. Sanctuaire Hugo Exol، نبداو على بركة الله. كالعادة ما تنساوش الدعم تاعكم للقناة بالاشتراك في القناة، ماذا بينا نوصل 1000 مشترك في أقرب وقت. حاليا عندنا 907 ولا 8 مشتركين، ما عادش برشا على 1000 مشترك. L'eau flottante normalement نعرفو الانطلاقة نتاعو كيفاش هذه، normalement ثم كذا كي اما نشدوه، اما اسهل طريقة ان نجيبوه هذه. Grand orbe d'énergie Suno'o، normalement ça y est ثم كنز قدام الاسم تاع المحراب، يعني امور واضحة. هذا قاعد normal نستعمله هذه نقفو هوني باش تاخونا تهزنا طول غادي. هذه d'accord مش تخرج منا، اما مش تمشي مستوية، اذا ما حاجة تعليها الفوق. عطاونا هذه نحطوها هكا، نقعدو نستناو. تطلع لفوق كي توصل حد معين، اوف نسيت ما نزلتش على ال X. Sanctuaire ساهل مش صعيب. توا نجمو نمشيو ونجيو ونحبو احنا. كما تعرفوا الحلقة هذه الثانية بتاع يوم السبت، غدوة ان شاء الله باش تكون عندنا حلقة مطولة عندنا في أكثر حرية، نرجعوا للتالي نشوفوا اللي كاتب عملناهمش، نشوفوا les Korogus، نشوفوا زاد الكهوف اللي مازالوا، ثم زوز كهوف لازمنا نعملوهم باش نكملوا ال tenue نتاع البربر. ايه تو وصلنا هوني، donc عملنا حاجة باهية ان هذيك مش ندير هذيك. لا تقوليش ما مشينا ليش. هذيك مشينا لها، حلينا فيها كنز. OK، عنا هذه زادا، هذه دوك ما جيناهاش. شوفوا اكمل، عطانا كل شيء به ميساج. نحاولوا يعطينا اكثر. رجعني في بالي ما عادش يخرج. Batterie, balancier, turbine, plateforme, ok, ça va. باهي، اللوتة هذيا ما عملناهاش. اها، باهي، ناخذ هذاك ما يصيرش. لا. هاني هك. هكا هو. كانت وينو قبل كل شيء. OK، يلزمني طبعا كانت اخر هوني. OK، حاجة عالية باش نشوف مليح. ما ثم شيء هوني. ثم كنز هكا قريب تعديت في التول. اوكي نرجع لل sanctuaire كما قلت لكم. ريتو كتسهل هنا من غير ما نقعدو نحاولو نطلعو ونتجراو ونقدو نمشيو طول ال TP اللي عملناه. انا مشينا للجهة هذه هوني ما ثم شيء. لا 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 ثم هذوما. نمشيو لفوق ساعة. بالك فما كنز غادي. اوكي فما كنز كلها كنوز. Lance de majeur. نحط فيش. OK merci. انا عرفته. عرفته. أصلحة به. هذيك الجزر البعاد. ما ننساوش رواحنا. نعمل برشا أكلات. مش عاود يرجع دوك. Lune de Sang تحسها أسرع من اللي في Breath of the Wild تخرج. Normalement توك عملناها الكل، عملنا الثنية هذيك. Normalement. هو normalement في النقطة هذيك اللوتة، أما خلينا نعمل طلة هوني من بعد نرجعولها. والله هات بحكي لكم. هذه كان باش نجيو من هون باهي، يعني امورها ما ثماش حاجة هون. Donc نرجع. أما الفوق حتى أنا ما فهمني. حتى أنا ما فهمني. فوق مازالوا. Donc نطلعوا لهم عبر هذوما كيما ممتاز، ماشي معنا مليح الحلقة هذه. يعني هكا أسلحة قوية. باقي ثم شيء. باش نعمل بهم الله أعلم. شبه Normalement ça va. لازمنا Normalement تو ça va. Donc يلزمنا واحدة. عندما اللي حاجتي بيهم. عندي من لوطة باش تزحلقها. هذا تمشي. هاكا سيدو. يعني déjà خلاني وحدي، ثنية كاملة وحدي خلاني. شوف من ابوه يغزله. وحدة وحدة cinématique جات. Normalement وصلنا لل top نتاع l'eau. Visiblement toutes les cascades des vasques de ruines qui se trouvent là-haut. Ce qui veut dire qu'on pourrait bien y trouver la source de nos problèmes. كان نعرف ثم sanctuaire فوق أم لا؟ ثم sanctuaire، كان جا ثم sanctuaire راهو يصوني. Donc هذا هو ال temple طول. Donc نقفوا هوني ملا ونقول لكم الى اللقاء. انتظرونا غدوة في الحلقة المطولة شوية اللي normalement مانيش نعمل temple باش نعاودو نرجعو، اما خسارة بعد باش نعاودو نرجعو ثنية كاملة من ال sanctuaire حتى هوني باش نعاودوها الكل normalement. باهي، donc تو نقول لكم ونخليكم لكم الى اللقاء، ان شاء الله نتقابلوا في حلقة جاية. خليكم، اللقاء، في رعاية الله، اللقاء.